بالخلافة الإلهية التي تتحدى نظم الجبابرة الطاغية التي تستعبد الإنسانية وتستنزف ضمائرها. يا رجال الغيورين، إن هذا الركن المتين من الجهاد يطالب من صاحبه أن يكون مسلحا مدججا بالقوة الروحية التامة وبالقوة الإيمانية المتدفقة. إنه يطالب من صاحبه أن يكون نموذجا مثاليا لاتباع التعاليم الإنسانية الإسلامية. إنه يطالب من صاحبه أن يكون عاليا متطهرا من شهوات النفس وغرائزها، وأن يكون بعيدا كل البعد من الرياء والسمعة والشهرة. فبهذه الشروط اللازمة إنه يأتي بالأعاجم والأفاعيل وبهذه الأوصاف الحميدة الكريمة إنه يقوم بدور هام في